السلام عليكم. اليوم جيتكم بحاجة خفيفة ظريفة وبنينه ونتاع زمان. كي تشوفوا هكا c'est طبيخه، طبيخه تاع الزمان تاع زمان تاع زمان. Alors باش نبداو نديرو الزيت يا اخي، نديرو الزيت، الزيت وطبيخه، طبيخه. شوف ما تقولوش بزاف، طبيخه تحب الزيت. واش اول حاجة نديرو؟ هاد الحرانه الثوم برك، نديرو الثوم. هذه الثوم، الثوم كاين تاع الورق، فيها الورق، وكاين تاع الحب، كيما تحبي. هاي الثوم هاي و quantité، الثوم quantité، نحبو quantité. انا حمصناها شويه، كي بدات تطلق الريحة نزيدو نلوحو لها الفول. شوفوا الفول كيفاه، كي تكون الحبة خشينه بزاف نحيو لها هاد الغلاف. هاكو تشوفوا لهنا كاين هنا حبات راني نحيت لهم الغلاف هامليك. وكي ولي تشوفوها طرية حطوا برك دوقه كيما دوقه وقتو كيما نتاعنا هذاك كامل طري. الله الله من البحيرة الفحفح. شفتوا كيفاش هكا حتى تبدل اللون، راكم تشوفوا اللون تاعها تبدل هكذا، يعني حمصنا عطينا له خاطره. دوقا هنا في هذه المرحلة puisque الجبنة طرية، وفي الطبيخه تقدري ديري هادوما يا اخي كيكونوا طريين ديروهم يزيدوا يلبيوها لك هكذايا. دوكا هكذا نزيدو نحطو، كاين ما يحبوش القرنون، alors هذه البطاطا ما تحطيهاش puisque الطبيخه تجيب بلا بطاطا. واش شنو اللي ما يحبش القرنون؟ انا كاين عندي اللي ما يحبوش القرنون. هاي شوية بطاطا، انت ما ديريش على روحك بطاطا برك هكذا، زيدي حطي القرنون. شوفي كيفاش مقطعينهم تاع الطبيخه يتقطعوا هكذايا يا اخي. هذا شوفوا انا مكونجلياتو، شوفوا كيفاش بيض يهبل، مازال تقوشي هذا وتشرطي هاكي. شوفي شوفي كيفاه هكذايا هكذا، ونزيدو نحمصو مليح مع les épices. هنا في هذه المرحلة نديرو دوق les épices. شوفوا les épices، عندنا فلفل احمر، عندنا فلفل احمر حار تاع الدرسه كما نقولوا، شوية تاع الملح، فلفل الكحل، شوية تاع الكمون والقزبر مرحي، وشوية تاع طوماطيش يا اخي. نزيدو في هذه المرحلة نحطو شوية تاع حشيش مقطفه ولا قزبر ولا دبشه كما تحبي، نديرو une quantité دوقه douzaine هكذا، وتقعد هاد ال quantité مع الاخر كي نجي نطفي عليه نزيد نحطها، puisque الطبيخه تحب الحشيش مقطفه، تحبو تموت عليه هكذا. ونقعدوه هكذا نحمصو هكذا. شوفوا كيفاش وقفت على زيتها، هاكو تشوفوا هذه هي، هذا هو الاساس تاع الطبيخه. هاكو تشوفوا علاش قلت لكم تحب الزيت. هنا في هذه المرحلة نديروا لها الماء. وشنو الطبيخه ما تحبش الماء بزاف، ما تحبش الشروره. شوفوا شحال ندير برك، هذه طيب فيها. كنت تشوفوا هكا c'est bon، كنت تشوفوا ما تغطاش. دوقاتك نخليها، ندير نار قليله، نقص الفرن شوية هكايا، نخليها على نار قليله طيب. كي طيب وتكمل شوية حشيش مقطفه ونتلاقاو من بعد. Voilà هكا نخلوها طيب مع روحها. شفتوا هاي الطبيخه كيفاش هكذا. في هذه المرحلة خلاص نحطوا هذه الحشيش مقطفه هكذايا، تحب الحشيشيه هكايا هكايا هكايا، بالعقل باش ما نهرسوهاش هكايا. هاي لك طبيخه الله الله، شوفوا كيفاش هاي لك بالجلبانه والقرنون والفول، صحية تهبل، حريوره شوية بهذاك فلفل دريس، يعني وقتها تاع الصح ماشي تاع الكذب. واللي يحبها بصحته واللي ما يحبهاش كيف كيف بصحته، ياكل حاجة واحدة اخرى.